على كل حال، بل إن صاحب القلم المبارك سيد قطب كما قال عبد الله عزام وكما روج له نبيل العوضي، ماذا قال عن عثمان رضي الله تعالى عنه وبماذا طعنه؟ تفضل. طعنه في أصحاب رسول الله، طعنه في عثمان بن عفان ذو النورين رضي الله عنه. قال في كتابه العدالة الاجتماعية: ونحن نميل إلى اعتبار خلافة علي رضي الله عنه امتدادا طبيعيا لخلافة الشيخين قبله، وأن عهد عثمان كان فجوة بينهما. قال في كتابه العدالة الاجتماعية: لقد أدركت الخلافة عثمان وهو شيخ كبير، ومن ورائه مروان بن الحكم يصرف الأمر بكثير من الانحراف عن الإسلام. ثم قال سيد قطب: ولقد كان الصحابة يرون هذا التصرف الخطير العواقب، فيتداعون إلى المدينة لإنقاذ تقاليد الإسلام وإنقاذ الخليفة من المحنة، والخليفة في كبرته لا يملك أمره من مروان، وأنه من الصعب أن نتهم روح الإسلام في نفس عثمان، ولكن من الصعب كذلك أن نعفيه من الخطأ الذي نلتمس أسبابه في ولاية مروان الوزارة في كبرة عثمان، حيث يقول: ولقد كان من سوء الطالع أن تدرك الخلافة عثمان وهو شيخ كان أسلط لسانا وأسوأ أدبا مع خليفة رسول الله، كبير ضعفت عزيمته عن عزائم الإسلام، وضعفت إرادته عن الصمود لكيد مروان وكيد أمية من ورائه. ولقد كان الصحابة يرون هذا الانحراف عن روح الإسلام. أسألكم بالله، هل هذا يخرج الكلام من عاقل؟ يتكلم عن عثمان رضي الله تعالى عنه سيد قطب، هل هذا الكلام يخرج من عاقل عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم؟ والإخوان يروجون لكتب سيد قطب كنبيل وغيره. أنا أريد أن أسأل: ماذا اختلفتم عن من يطعن بالصحابة؟ ماذا اختلفتم أنتم عن من يسب الصحابة صباحا ومساء؟ ماذا اختلفتم؟ ترويج كتب سيد قطب هي بمثابة الرضا بطعن سيد قطب بموسى وعمر ومعاوية وعثمان رضي الله تعالى عنهما. فأسألكم بالله، هذا الكلام يخرج من عاقل؟ ويروجون لكتبه، دليل أنهم أصحابها ولا دين. بل إن وصل الأمر أن يشكك سيد قطب بعثمان. تفضل. يقول في الطبعة 5 والطبعة 12 من العدالة الاجتماعية: إنها المحنة الحق أن عليا لم يكن ثالث الخلفاء. قال في كتب وشخصيات: إن معاوية وزميله عمرا لم يبلغ عليا لأنهما أعرف منه بدخائل النفوس، وأخبر منه بالتصرف النافع في الظرف المناسب، ولكن لأنهما طليقان في استخدام كل سلاح، وهو مقيد بأخلاقه في اختيار وسائل الصراع. وحين يركن معاوية وزميله إلى الكذب والغش والخديعة والنفاق والرشوة وشراء الذمم، لا يملك علي أن يتدلى إلى هذا الدرك الأسفل، فلا عجب ينجحان ويفشل، وإنه لفشل أشرف من كل نجاح. قال الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله معلقا على هذا الكلام: كلام قبيح، هذا كلام قبيح، سب لمعاوية وسب لعمرو بن العاص. وقال عن هذه الكتب: ينبغي أن تمزق. إذن وصل الأمر ليس هذا، بل تجرأ سيد قطب على تكفير الصحابة. كيف؟ تفضل. تكفيره للصحابي أبو سفيان رضي الله عنه. قال الأستاذ محمود شاكر رحمه الله تعالى ضمن ردوده على سيد قطب في مجلة المسلمون العدد 3 بعنوان: لا تسبوا أصحابي: هذا ما جاء في ذكر معاوية، وما أضفى الكتاب من ذيوله على بني أمية وعلى عمرو بن العاص. وأما ما جاء عن أبي سفيان بن حرب فانظر ماذا يقول. أبو سفيان هو ذلك الرجل الذي لقي الإسلام منه والمسلمون ما حفلت به صفحات التاريخ، والذي لم يسلم إلا وقد تقررت غلبة الإسلام، فهو إسلام الشفة واللسان لا إيمان القلب والوجدان. وما نفذ الإسلام إلى قلب ذلك الرجل فقد ظل يتمنى هزيمة المسلمين ويستبشر لهم في يوم حنين وفي قتال المسلمين والروم من بعد، بينما يتظاهر بالإسلام. ولقد ظلت العصبية الجاهلية تسيطر على فؤاده، وقد كان أبو سفيان يحقد على الإسلام والمسلمين، فما تعرض فرصة للفتنة إلا انتهزها. رد سيد قطب على العلامة محمود شاكر: لم يعلن سيد قطب تراجعه، بل وصف محمود شاكر ونقده بالصخب ونفض الغبار والأسلوب الصاخب المفرقع، ثم يرى أنه على حق
ويتوج هذا التعالي على أصحاب محمد وعلى محمود شاكر بقوله: وما كان لي بعد هذا وأنا أملك زمام أعصابي مطمئنا إلى الحق الذي أحاوله أن ألقي بالا إلى صخب مفتعل وتشنج مصطنع، وما كان لي إلا أن أدعو لصديقي شاكر بالشفاء والعافية والراحة مما يعاني، والله لطيف بعباده الأشقياء. ذكر ذلك في مجلة الرسالة. وقد قال الشيخ بكر أبو زيد في رسالته تصنيف الناس بين الظن واليقين: أطبق أهل الملة الإسلامية على أن الطعن في واحد من الصحابة رضي الله عنهم زندقة مكشوفة. العجيب بالله العظيم، أقسم بالله أسألك بالله أن تعطيني عقلك. العجيب لما قال عن أبو سفيان واتهمه وكفره من الإسلام، رد عليه العلامة شاكر فقال: لا، إن الله لطيف بعباده الأشقياء. انظر لسوء الأدب سيد قطب مع العلامة رحمه الله.